PTZ هذا وين تقهوينا، عطوها هاكا، طلعوا من هنا، هيا روحوا من هنا، اما تضل. كي كانوا بكري هادو ال bâtiment حسناوي هنا، شكون اللي كان يسكن هنا؟ كانوا اللي كانوا يسكنوا هنا c'était des gens اللي كان عندهم دراهم، راك فاهم؟ والله كانت حاجة جديدة، حاجة جديدة في بلعباس. كانوا غادي يديروا زعما soi-disant يديروا حوانيت الداخل وكي centre commercial وصوالح. بعد كي ولات الداخل دروك تقول لك إيه. عند الكهينة، ici كهينة، راكم تحوسوا معانا. إيه كهينة، كهينة يما ها يما صا، لا الأخرى أوما تيبوس إزمان بيبة تاع بكري كنا نستغلوها والله. belle époque. كهينة، كهينة وال basket. Chaque lycée كان مشهور chaque CEM كان مشهور بحاجة. كهينة كانوا يبغوا بزاف ال basket. أنا قريت كهينة، قريت بالخوجة، بالخوجة كانوا يبغوا ال football، وهنا كانوا يبغوا ال basket. ايه هو ماشي باص. المهم انت يرجلوا لنا هذا ال château. هذاك الدبان الصامت هذاك يبغي يموت، راك فاهم؟ الصامت هذاك الدبان هاك يقرص فيك، راني نقول لك. والله على صامتك. DZ راكم تحوسوا معنا live بالعباس. ما تنسوش جمجمونا، ديروا لنا الجماجيم. يتوحش مدينة سيدي بلعباس. عباس صباحا ستيكاج يا خويا، يا خويا bravo bravo. نفرح انا كي نشوف هاد les images كيما هكا. هادي Société Générale كوم تلقى فيها كخوله، ما فهمتش علاش والله. كولا كنا نفوت منا نلقى كولا. ستيكاج اليوم، نهار تاع ستيكاج اليوم راني نشوف. شوف بلعباس على الصباح كي شابه les DZ. قولوا la vérité، شوف بلعباس كي شابه، شوف والله لا بلعباس شابه بزاف ما شاء الله على بلعباس. هاي عندكم ندورو من direct la place Carnot. على بلعباس رانا في la place Carnot كيما مداري. Toujours ما كاش les terrasses، ما تفاهموش مع l'APC. l'APC يقول لك l'APC طلبت لنا غالي، و l'APC تقول لك هما ما غاش يخلصوا. Alors فاهم، وحنا نخلصوا. شكون الشعب هو اللي يخلص. شوا شوف راه برد الحال، شوا السمش حارة، اش توقف في السمش. راح توصل دروك حتى ل 35 degrés. حنا 35 degrés رانا برد الحال، 35 degrés برد الحال. كي نسمع انا des fois في الاخبار des Français: oui attention، ما تخرجوش وحرزوا رواحكم، شربوا الماء بزاف ومنا وخلوا كدا وما تحلوش تواقي كدا. شحال من degré؟ 32 degrés، 35 degrés، 35 degrés. انا راه برد الحال عندنا هنا، رانا فرحانين. oui شوف dommage، هنا رانا في centre-ville، هاد الحوانيت شحال من عام راهم مبلعين هادو هنايا. كيتمان طار لي اصغر، كيتمان طار لي عليها حبس la vidéo. بلعباس جون جاك. جون جاك روسو. هاي la BDL غادي تعاود تحل هنايا. هذه تاع هنا، هذه خضرة، هذه تاع l'ONAB. اروحنا في رمضان ونشوف الغاشيكية الخولاكية. صايب كاش رمضان ما كاش الغاشي. هذه هنا يبيعو الدجاج ويبيعو، jamais شريت عليهم في حياتي والله العظيم. بكري كانت غير تاع اللي جاية في rue de Mogador. دروك لا، دروك راها même هنايا كاينه هادي، même في وهران تاني كاينه في البلاطو. غير تنزل غير عند la gare تما تاع الخوله، راك دير خوله surtout في رمضان. السم شحال راهي محال.